Perché ti voglio bene, per questo canto e canto te. È stato tanto grande ormai, non sa questo canto e canto te. مين؟ أنا مراد، فيني فوت؟ نحن لازم نحكي. ما بدي. نامي اليوم بأوضة الضيوف. مراد، مراد، كيفك؟ كيف بدي أكون؟ ليك الطريقة اللي وصلتكم فيها أنت وإيلين لبعض كسرت بخاطرك، أنا بعرف، بس كل هالشي صار من الماضي. المهم هلأ أخي، بما أنه إيلين تزوجتني لأنك وعدتها، للأسف بكتير شغلات، مصاري، غنى، وأملاك، مو مهم شو. وبما أنها أخذتهم ما عاد في داعي إنها تضل هون منوب. وما في داعي كمان إنه نضل متزوجين. مزبوط؟ إيلين فيها تروح. صار لازم ننهي اللعبة. مراد، إيلين هلا يعني ما فيها تروح. ليش؟ كل شي انتهى. لا، لسه ما انتهى أي شيء. ليش؟ لأنه يعني لأنه اللي صار بيناتكم. مراد معه حق، ما عاد في داعي أبدا لحتى نكمل هاي اللعبة. أنا رايحة، ما عاد فيني ضل هون، وما في داعي تخافوا علي بنوب. لا، لا مال ولا أملاك بيعنوني بالمرة، والاتفاق لغيته، وما بدي أي شيء منكم. عن إذنكم. إلين خانم، إلين خانم، لوين؟ أخي روح أخي وقول لإيلين أنا وهي. آسفة لأني دخلت عليكم بدون إذن، بس إيلين خانم راحت وكانت عم تركض وتبكي. روح الحق أخي، روح حاكيها مشان ترجع لهون أخي، مشان الله روح جيبها لهون، لا تخليها تتركني، مشان الله أخي.